Salam alaikum, Azul, bonjour, buongiorno, etc. etc. دونك اليوم راني شرح نطول معكم بزاف. اليوم راني لقيت حل بالنسبة للارتيكل 47 هنا في الجزائر. خي على بالكم باللي أي واحد عنده حاجة منسية في النقمة تاعو ولا يكون عنده غلطة ولا تكون عنده أي حاجة اوتوماتيكمون غدوة كيدير اون دوموند دو سي ان اف راح يجاوبوه بالرفض لو ريفو بلوس automatiquement يلصقوا له l'article 47 qui ne respecte pas la loi relative de 1970, enfin jusqu'en 2017, par rapport aux documents d'état civil algériens. Donc, درت لكم هنا ce qu'on appelle une voilà, هاي باينة لهنا. قال لك la rectification des erreurs dans les documents d'état civil possible au niveau des communes à partir du 15 juillet 2016. المعنى تاعها بلي عندكم حق باش تروحوا للبلدية تصحوا الورق تاعكم. وهو شي حاطين من تحت يقول dans le cadre de l'amélioration du service public. راني درتها لكم لهنا بالعربية باش تفهموها مليح. Le ministère de l'Intérieur هذه راهي هذا قانون جا من وزارة الداخلية. دونك ما يلعب بك لا المير لا القيشي لا السيرفيس لا عمي علي. يقول لك انفورم لونسومبل دي سيتويان شغل كل كيما راكم. ها هو القانون هذا داروا عنده مدة درك من لو 15 جويي 2016 ولا درك مازالوا يحلوا في فمهم ويقولوا ممنوع ولازم وكيل الدولة ولازم هكا ولازم هكا. هذه راهي كذبة. درك نفهمكم علاش. دونك قالك demander la rectification de toute erreur portée sur leur document d'état civil auprès de n'importe quelle commune du territoire national. مش شرط تروح للبلدية اللي راك تابع ليها انت. واش حاطيلك sans avoir à se déplacer auprès des tribunaux territorialement compétents. قال vous n'êtes pas obligé باش تروح للعدالة. Cette nouvelle procédure gérée soit تحب ديرها par email au profit d'un meilleur service offert aux citoyens a été rendue possible grâce à l'interconnexion numérique des services du ministère de l'Intérieur et des collectivités locales et ceux du ministère de la Justice. Donc bien sûr هم يقولوا لك لهنا تقدر ديرها يعني بالبريد الإلكتروني بصح مادام عندك حق باش تروح للبلدية وتطلب باش يزيدوا لك حوايج اللي ناقصين ولا اللي منسيين ولا الغلطات عندك حق باش ديرها. دونك هذا القانون هذا راني ما خرجتوش من راسي. ها وين موجود. République algérienne démocratique et populaire ministère de l'Intérieur. هذا السيت تاع المينيستير دو l'Intérieur. ها منين هزيتها. La rectification des erreurs dans les documents d'état civil possible au niveau des communes à partir du 15 juillet 2016. Donc, واش حطيت لكم يعني سكون ابل في الجينيريك تاعي الشيء اللي كنا نشوفوا فيه دركا. هذا هو ترجمته بالعربية. ها وين موجود. فوالا هذا الشيء هذا كل تبع المينيستير دو l'Intérieur. دونك غدوة كي تكون عندك نقمة وعندك الريجيست اوريجينال تاعك. الريجيست اوريجينال يقول مكتوب زي وهما في لاسيزي حطوا لك حوايج وحوايج اخرين ما حطوهم. واش تسمى هذا تسمى سي دو سابوتاج. ماهوش باغيك باش تصفي الوضعية تاعك. وهذا الناس هادو غدوة كي تهضر معاهم تروح لهم البلدية يلعبوها عليك يقول لك لوجيسيال وما نعرف واش كلش. هذوك كل راهم كذوبات. ما كان لا لوجيسيال لا عمي عليه. تقدروا تروحوا للانترنت تروحوا sur le site du ministère de la justice هم كاتبينها لهنا نوار سور بلون. القانون هذا خرج في 2016 وحطوها au journal officiel en 2017. دونك بيان سور اللي يحب يتصل بوكيل الدولة يقدر يتصل به ماهوش ممنوع. بس عليه يحب يربح الوقت وكيل الدولة وقت تتصل به
تتصل بك كي تكون غلطة في لو ريجيستر اوريجينال، ولا مثلا موك شي با انا سمها نقولوا فطوم ويحو هما يحطوا لك فاطمة، فطوم زي وفاطمة زي، هذه تسمى غلطة لازم تتمحى من الريجيستر اوريجينال، وفي بعض الحالات يفوتوها على يد الجوج باش تتصلح، بس على الريجيستر تاعك صحيح ما فيه حتى غلطة. ويجيو هذول يخدموا في البلدية باش يعاودوا يحطوها في البيسي، ما مش حتى قادرين باش يكتبوها قد الا غالب عليهم ما عندهم حتى نيفو، بس غدوة كي تروح باش تصلح الوضعية تاعك والقانون معاك. هو يقول لك dans le cadre de l'amélioration du service public et l'allègement des procédures administratives, le ministère de l'Intérieur et des collectivités locales informe l'ensemble des citoyens qu'ils pourront à partir du 15 juillet 2016 demander la rectification de toute erreur portée sur leur document d'état civil auprès de n'importe quelle commune du territoire national, sans avoir à se déplacer auprès des tribunaux territorialement compétents. Donc les tribunaux يهضروا على المحكمة، قال لك سي با لا بين تروح عند وكيل الدولة، قال لك داروا الشيء هذا على جال واش سي بور رابروشي لو سيتويان دو لادمينستراسيون، باش نحيو هاد البيروقراطية هذه اللي قاعدين يكره لكم حياتكم بالأمور هادو. وفي بعض الحالة يعني ندخل فيها شوية لا بوليتيك، الناس هادو اللي راهم يشكيو بالدولة تاعنا هم قاعدين يديروا كيفهم، كيفاش؟ يا منا تفي عليك الدولة ماكش مليحة، يا منا هما بعد هما اللي مشكل. enfin voilà en tous les cas أنا درت لكم هاد ce qu'on appelle la mise au point. كي تروحوا للبلدية تدير له النقمة تقول له خويا أنا في الريجيستر هم حاطين لي لا بروفيسيون تاع الشاي، هم حاطين لي لاج تاعو، حاطين لي الاخر لو ديكلارون، هم حاطين لي واش يخدم، هم حاطين العمر تاعو، هم حاطين لا كاليتي تاعو، ومن تحت لي ديكلاراني كيفاش. ما عنديش انا عبد اللي سجلني نهار شكون اللي ماركاك نهار اللي زدت فيه كي حطوك في الريجيستر، سي ان اوفيسيي ديتا سيفيل، لازم الاسم تاعو ثاني يكون محطوط، حطوا le nom, le prénom, enfin des précisions concernant la personne qui vous a inscrit sur votre acte de naissance. Pour les actes de mariage c'est pareil. Donc الامور هادو كل من بكري كاينين، غير توعنا برك اللي ما مش باغيين يطبقوهم. انا ما نكذبش عليكم، درت على قداش ولايه هنا في الجزائر كاين بلايص تروح للبلديه يطبقوها هذه نورمال راهي ماشيه عندهم، وكاين اخرين كي تروحوا عندهم خاطر ما محطين الناس مازالوا ياكلوا في الحشيش يقولوا لهم لوجيسيال، يحوزك بكلمه لوجيسيال يقول لك ما عنديش لا ما حتى تجي ليكيب تاع الانفورماتيك وما نعرف واش. ما لازم تفيقوا رواحكم كي تروحوا للبلديه، حقوق تاعك ومش راح يدير فيك مزيه. احنا رانا عارفين باللي اللي يخدموا في البلديه هم خالصين من عند الدولة، شكون اللي يخلص فيهم سورد الشعب، هو اللي لازم يروندي لك سيرفيس، علاه يسموها اون بريستاسيون دو سيرفيس، ماهوش راح يدير فيك مزيه. دونك هذه هي بغيت انا نعطي لكم توضيحات هادو بالنسبه لليتا سيفيل. وهاو البورتاي تاع لا جوستيس يحطوا لك لي سيرفيس لهنا، عندكم لو باركي الكترونيك، عندهم الكازي جوديسيير تقدر سيرتيفيكات ناسيوناليتي، وعندك ريكتيفيكاسيون دي زيرور دو ليتا سيفيل، الشيء اللي كنت نحكي فيه دركا. عندك حق باش تخرج كوبي دو ديكري دو ناتوراليزاسيون، هم كاتبينها لهنا، هذا قانون مينيستير دو لا جوستيس يقول لك تحتاج كوبي دو ديكري دو ناتوراليزاسيون، ارواح نديروا لك تفتيش ونفتشوا لك وتخلص عليها 50 ولا 60 ألف. دونك هادو كل كاينين، كي تروح انت غدوه العداله يقول لك لا ممنوع او يكذب عليك، هم كاتبينها لهنا، هذا السيت دو مينيستير دو لا جوستيس من عند سيزر ماتي. دونك هاو عندكم لهنا لي ليان mjustice.dz، يقول لي عندنا نقراها بالعربيه بالفرنساويه، نقدر نديرها نرجعها لكم بالعربيه. هاي بالعربيه
لهنا تقدروا تقراو. باردون اتون فوار بلاص نرجعها بالعربية، ما بغاتش تجيني بالعربية. فوالا ها الجنسية لهنا واش حاطين تصحيح إخطاء الحالة المدنية. هم كاتبينها لهنا، وعطاو لكم طريقة كيفاش تصلحوها. قال لك حنا يفو با أي غلطة تجيو للعدالة، تسمى هكاك ما عادش تفرق. العدالة عندها بزاف المهام. الغلطة اللي جات من البلدية تتصلح في البلدية، والغلطة اللي جات من الريجستر اوريجينال هذيك صح، هذيك لازم تصلح من عند. Il faut que ça soit réglé directement à partir du tribunal. Voilà donc إن شاء الله نتمنى اليوم راكم هزيتوا معلومة جديدة علي أنا، ونتمنى لكم je vous souhaite à tous bonne chance dans vos recherches, dans vos demandes et à très bientôt. بالسلامة.